تقول والدتها: كانت إنسانة عطوفة وذكية ومرحة، ومع أن قلبها كان عامر بقدر كبير من الشجاعة والإيمان، إلا أنه لا يمكن لي وأنا أجلس أمامكم في هذه المحكمة أن أفكر حتى مجرد التفكير في مدى الرعب الذي واجهته هناك وحيدة ومقيدة بداخل سيارة رجل غريب يتجه بها إلى المجهول ليؤذيها. سوزان إيفر، والدة سارا إيفر. في الساعات الأولى من صباح 14 من يونيو من العام 87، وفي بلدة صغيرة في مقاطعة سوريا الإنجليزية، ولدت الابنة الأولى للبروفيسور جيمي إيفر وزوجته سوزي، والتي أطلقا عليها اسم سارا. نشأت الفتاة في منزلها سعيدة بصحبة شقيقتها الأصغر كيتي، ولم تلبث الفتاتان حتى انضمتا إلى مدرسة فولفورد، والتي تقع بالقرب من مدينة يورك. ثم بعد أن تمت تعليمها الأساسي انضمت سارا إلى جامعة دارم لتدرس فيها علوم الجغرافية البشرية، وقد تخرجت منها في نهايات العام 2008 لتنتقل بعدها للعيش في عاصمة بلدها. وهناك عملت الفتاة مندوبة للمبيعات لدى عدد من الشركات، وقد أثبتت أنها موظفة منضبطة ومجتهدة، وأنها إضافة حقيقية لأي فريق تعمل ضمنه. في أمسية الأربعاء 3 من مارس من العام 21 خرجت الشابة الثلاثينية سارا إيفر من منزلها في ضاحية بريكستون بلندن لتزور صديقها بمنزله القائم بالقرب من المساحة الخضراء المعروفة بكلابهم كومون، والتي تبعد من منزلها بنحو 3 أميال. وفي طريقها مرت سارا بمتجر لتشتري قارورة من نبيذ، ومنه تحركت إلى منزل صديقها سالكة الطريق الذي يمر بمنتصف ساحة كلابهم. وصلت إلى صديقها وظلت معه لبعض من الوقت، ثم ودعته في حوالي 9 مساء لتتحرك بعدها سيرا على الأقدام قاصدة منزلها، والذي كان من المتوقع أن تصله قبل منتصف الليل. وفي الطريق اتصل بها صديقها وظل يتحدث معها لربع ساعة ليودعها بعد أن اتفقا أن تتصل به حال وصولها. وعندما حانت الساعة 12 منتصف الليل ولم تتصل به، حاول صديقها هاتفها لأكثر من مرة، لكنها لم ترد، فنام ولم ينزعج فعلا إلا صباح اليوم التالي، وذلك عندما تفاجأ أن هاتفها كان مغلقا. فبعد عدد من المحاولات الفاشلة في أن يصل إليها، اتصل جوش بأسرتها ليخبرهم أنه لم يرها ولم يسمع منها لما يزيد عن نصف يوم، وليسألهم عما إذا كانوا يعرفون شيئا عن مكانها. وعندما تأكد له أنهم لا يعرفون مكانها وأنه لا أثر لها فعلا، اتصل الشاب بالسلطات في مساء 4 من مارس وأبلغهم رسميا أن صديقته مفقودة. الآن تأكد لهم أنه لا أثر لسارا. انطلق الجميع بعدها كل بحسب موقعه وقدراته في رحلة بحث جادة ومحمومة عنها. وفي 5 من مارس وهو اليوم الثاني لغيابها، عقدت أسرتها مؤتمرا صحفيا ليحدثوا الناس عن ابنتهم وليطلبوا مساعدة الجميع في العثور عليها. أطلق أفراد أسرتها وأصدقاؤها حملة عبر الوسائط الاجتماعية لتنشر أختها بوستا على صفحتها في الفيسبوك طالبة مساعدة الجميع. كذلك فعل صديقها جوش لوث، والذي نشر على حسابه على ذات الموقع قائلا: سارا ما زالت مفقودة، من فضلكم أنشروا هذا البوست للمساعدة في العثور عليها. اليوم أكثر من أي وقت مضى نحن نفتقد صديقتنا القوية والجميلة. كل هذا أعطى لقضيتها اهتماما وزخما من أيامها الأولى، وهو ما لفت انتباه الكاتب والرسام تشارلي ماكاسي، صاحب الكتاب الشهير الولد والخلد والثعلب والحصان، والذي نشر رسمان شهيران مقتبسان من كتابه على حسابه في تويتر، وقد أضاف إليهما بخطه الأنيق اسم سارا إيفر.
ومن ناحيتها أطلقت السلطات حملة لا تقل جدية عن الحملة التي تقودها أسرتها، وقامت بنشر عدد مهول من البوسترات التي تحمل صورتها في أرجاء المدينة، مركزين بشكل خاص على المنطقة التي فقدت فيها. قاموا بتمشيط المنطقة جيدا وتفتيشها باهتمام شديد، وظهرت عشرات من فرق الشرطة وهي تنقب المكان تنقيبا. وفي ذات الوقت انطلق فريق من المحققين من قسم الجرائم الخاصة تقودهم محققة معروفة. بدأوا أولا بالنظر إلى خريطة المكان الذي شوهدت فيه آخر مرة، وحاولوا أن يخمنوا الطريق الذي يمكن أن تكون قد سلكته في عودتها لمنزلها. ومع أن هذا الطريق الذي يمر عبر كلابهم ليمثل المسار الأقرب لبيتها، إلا أنهم رجحوا احتمال أنها قد استغلت هذا الطريق الذي يمر عبر منطقة بويندرز، وذلك لأنه أكثر أمانا لإضاءته الجيدة ولكثرة المشاة فيه مقارنة بغيره. وهكذا خرجت قائدة مجموعة المحققين على القنوات لتبقي الناس على علم بسير القضية حتى وقتها، ولتسألهم مساعدتهم في مهمة العثور عليها، وذلك عبر تسليم مقاطع الفيديو التي التقطتها كاميرات المراقبة في المنازل والمحلات المحيطة بهذا المسار، وكذلك التي التقطتها كاميرات المركبات التي مرت على هذا الطريق ليلتها. Good afternoon. My name's Detective Chief Inspector Catherine Goodwin, leading the investigation into the disappearance of Sarah Everard. I just wanted to provide you with an update into the investigation. It continues at pace. We are currently knocking on doors. We've spoken to over 750 different people and addresses have been visited. We continue to receive hundreds of calls from the public, received over 100 calls so far, and follow up the information and pursue every line of inquiry that comes out of that. We've reviewed hours of CCTV around her movements on the night, but I appeal for people to come forward with more CCTV, particularly anyone with a dash cam, for example delivery drivers who may have been driving along Poinders Road on the Wednesday at around last Wednesday at around 9:30 at night. The evidence that you have on your dash cam could be absolutely vital to finding Sarah. We continue to search the area. كانت استجابة الناس سريعة ومذهلة، فقد وصلهم خلال ساعات معدودة العشرات من مقاطع الفيديو، والتي عكف الفريق على دراستها لقطة. في حوالي 9:15 من تلك الأمسية، رصدتها الكاميرات وهي تخرج من شقة صديقها لتمشي وحيدة في شارع بووود، والذي يقع في النهاية الغربية لساحة كلابهم كومون. وقد ظهرت وهي تتحدث عبر الهاتف مع أحدهم، والذي نعرف الآن أنه لم يكن سوى صديقها جوش لوث. ثم بعد أن سارت لحوالي 1.5 ميل من ذلك المكان، رصدتها كاميرا أخرى وهي تمشي بالقرب من تقاطع شارعي كافنديش وبويندرز. ثم بعدها بدقائق ستلتقطها الكاميرات مرة أخرى وهي تمشي في هذا الطريق، وستكون هذه هي المرة الأخيرة التي يشاهدونها فيها. فحتى بعد أن ذهب المحققون في صباح اليوم التالي إلى أصحاب المنازل المحيطة بهذا الجزء من الشارع والممتد من آخر نقطة شوهدت فيها إلى منزلها في بريكستون، فإنهم لم يستطيعوا رصدها في أي من المقاطع التي راجعوها. تأكدوا بعدها أن هناك شيئا ما حدث للفتاة عند هذه النقطة من هذا الطريق، وعليهم الآن أن يبحثوا عن المزيد من مقاطع الفيديو والتي قد تكشف لهم حقيقة ما حدث لها عندها ولحظتها. ولم ينتظروا طويلا حتى وصلتهم مقاطع مهمة التقطتها كاميرات المراقبة بداخل المركبات التي مرت بالطريق ليلتها، وقد ظهرت سارا في أكثر من مقطع وهي تقف مع رجل في هذا المكان الذي توقعوه. ولعل مما سهل مهمة المحققين في التعرف على سارا في تلك المقاطع له حقيقة أن الشوارع كانت شبه خالية، فأيامها كانت قبضة الجائحة الصحية الحالية على أشدها. من هو هذا الرجل وما علاقته بسارا؟
وهل له أي علاقة بما حدث لها؟ هذه هي بعض من الأسئلة التي طرحها المحققون وسعوا للإجابة عليها مباشرة. وقبل أن ينتهي ذلك اليوم، اتصل رجل مجهول بفريق التحقيق وأخبرهم أنه قد شاهد فتاة تقف مع رجل في ذلك المكان ليلتها، وأضاف أنه شاهد الرجل وهو يقوم باعتقال الفتاة واضعا أغلالا حديدية على سواعدها، وأوضح بقوله أنها كانت منصاعة تماما لأوامره ولم تقاومه إطلاقا. وبمراجعة المقاطع مرة أخرى لاحظوا أن هناك سيارة بيضاء ماركة فاكس هول أسترا تقف بجوارهما، وقد استطاعوا لحسن الحظ تبين رقم لوحتها. وبسرعة شديدة تحرك المحققون، توصلوا إلى أن تلك السيارة كانت مستأجرة من بلدة دوفر الساحلية، وأن من استأجرها لهو رجل يدعى وين كازنز. وين هو رجل في نهاية الأربعينيات من عمره، متزوج ويسكن مع زوجته الأوكرانية إلينا وطفليهما في مدينة ديل. لسنوات عمل الرجل كميكانيكيا في ورشة السيارات التي تملكها أسرته، لينضم بعدها إلى الجيش الاحتياطي البريطاني والذي تركه في عام 2015 ليلتحق بعدها ب3 أعوام بواحد من أقسام الشرطة البريطانية. ثم في سنة 2021 تم ابتعاثه للعمل في قسم الشرطة المختص بحراسة البعثات الدبلوماسية، وقد وزع ليعمل ضمن فريق حراسة السفارة الأمريكية في بريطانيا. مسلحين بهذه المعلومة، استطاع المحققون تتبع الرجل ورصد تحركاته عبر هاتفه، وقد لاحظوا أنه قد ذهب إلى مكان لاستئجار السيارات في صباح اليوم الذي اختفت فيه سارا، لينطلق منه متجها إلى وسط مدينة لندن. ثم في الساعة 8 من تلك الأمسية التي ستختفي فيها سارا، رصدته كاميرات المراقبة في واحد من متاجر تيسكو بلندن، وهو يشتري صندوقا من أربطة مطاطية من النوع التي يستخدمها بعض الرجال لمساعدتهم في المحافظة على الانتصاب. في الساعة 9:32، أي بعد حوالي 5 دقائق من اللحظة التي شوهدت فيها سارا لآخر مرة، رصدت إحدى كاميرات المراقبة السيارة التي يقودها وين وهي تمر على ذات الطريق. ثم بعدها بدقائق معدودة سترصد الكاميرات سارا وهي تقف مع ذلك الرجل المجهول، والذي يعتقد الآن أنه لم يكن سوى وين كازنز نفسه. إلى هنا استطاع المحققون تكوين صورة لما يعتقدون أنه حدث لسارا. يعتقدون أن وين كان قد خطط لاختطاف إحدى السيدات من طرقات المدينة، وأنه جاء إلى تلك المنطقة ليلتها بغرض الاصطياد، وفي طريقه صادف سارا تسير لوحدها فأوقفها على اعتباره شرطي، ويعتقد أنه قام باعتقالها بحجة أن خروجها للشارع كان فيه مخالفة لقوانين الحجر الصحي، وهو ما يفسر عدم مقاومتها له كما روى ذلك الشاهد. في 9 من مارس من العام 21، وبعد مرور 6 أيام من اختفاء سارا إيفر، داهمت قوة من الشرطة منزل وين كازنز وقامت باعتقاله، وحتى قبل أن يأخذوه من منزله بدأوا بمساءلته واستجوابه. So we're here to talk to you about Sarah. I'll show you a picture. Do you know Sarah? I don't know. Okay. Sarah went missing. I'll show you some pictures of her on the day. Okay. Sarah went missing on Wednesday, and her parents obviously and her family are really worried about that now. The inquiry that's been conducted so far has led us to come and speak to you about it and to see what you know about Sarah. Okay. So, would you like to? Do you know where Sarah is? No. Right. Okay. Do you know anything about what happened to her? I know that she went missing up in London somewhere about a week ago or so, just from what I got on the news. Okay. Have you ever personally met her? No, not personally, no. Have you had any interactions with her at all? No, why would I have personal interactions with her?
Well, it's very difficult because I can't go into a lot of the evidence because obviously that would require, that's not part of what an urgent interview is, okay? This interview is just about trying to find her. Because Sure. she's been missing for a while now. I'm sat in handcuffs and I know her, so you must have something to say that I know her. Well, as I said, you've been arrested on suspicion of kidnap, and we believe that you've been involved in her disappearance and taking her away from her family. Okay. So we are trying to find her. Obviously, everybody is very worried about her. She's got, parents. She's got she's got siblings. She's got a boyfriend. There's a lot of people that care about her. Sure. You've seen her on the news, the number of people that are reaching out about her. Sure. Out there looking for her every day, and she's missing. And our job, our primary job here, is to find her and to try and find her safe and well. Okay. Now, we believe that you know something about where she is, and that's why we're here, to look for her and to try and find her. And that's why we're talking to you now, is to try and get you to have a good think about it and tell us anything you can about whether we might be able to find her. Okay. Well, I am in financial, and I've been lent on by, I don't know who they are. They're a group, a gang, whatever. And they told me, right, I need to go and pick up girls and give them to them. So I said, not happening. And it then came through that they're going to harm my family, take them away, and they'll use them instead. At that point I had no option to try and find somebody. So I don't, there's a couple of names. I was told a place to take her. That's it. That is all I know. To this group of people. Tell me about them. I need to find them. Tell me everything you know that I think that you'll help me. There was a white Sprinter van. They was between sort of Lenham, Maidstone area that I dropped her off. I still don't know. I don't know. They just I just parked my car up, and then the van come up behind me, flashed me. They all jumped out, and then they took this girl. They said, you've done good, and I don't know whether my family's going to be alright still. But they threatened to take my family away from me. So at that point, I'm doing what I can to protect my family. That's it. So all I know is that it was a roundabout. We could drive there now. I could show you. But roughly, I don't know Lenham, Maidstone area at all. If we did it on Google, if we did it on Google Maps, like Google Earth, if we drove it, would you be able to do it? I drove from Ashford to Maidstone. Yeah. Okay. Yeah. There's a roundabout that breaks up, I guess. So this is the first big roundabout that you come to. You would carry straight over to Maidstone, but instead I went round that roundabout and back up another road. And at that point, I was flashed and pulled over. You guys got out, opened my door, opened that door, pushed me out against the front of the car, took the girl, drove off. That's it. They said, we'll be in touch. So I'm here, I'm off work with stress because I'm here to protect my family. I want to be here 24/7 for my family. They come from my family. I've got nothing myself. I've got no choice.
I'll go back through the route with you in a minute, all right? But how do they contact you? How did you contact them? I tried to take over on one of their call girls and rip her off. So she's told them, and they've got me. So how do they? No, but one is, how do they contact you? How is it they've been in contact with you to make these threats? They just tell me, be here. So Hotel Burston down in Folkestone, got to be here. Okay, so I turned up. But I've got no mobile number, and they have got my mobile number. They're obviously outside watching, following. I just, honestly... How are they telling you to be there? How is it that they're giving you those directions? Yeah, they'll come outside. So they'll be outside here. Yeah. And then they'll say, right, you're going to be in Folkestone at this time, or you're going to be in Ashford at this time. And that's it. There's no links, no telephone numbers. I'm completely on my own, but at the same time being threatened. It had Romanian plates on the van. لم تكن سارا بالشابة التي تعصي أمرا لشرطي، فحتى وإن كانت مستاءة أن ينتهي يومها بذلك الشكل المهين، إلا أنها كانت لتنقاد لأوامره وكلها ثقة أنها تفعل الشيء الصواب. هي وحدها من يعلم مدى الرعب الذي شعرت به عندما اكتشفت أن من ركبت معه إنما هو أحد الوحوش، وهي وحدها من كان ليحدثنا عما فعله بها في تلك الليلة بالتفاصيل. ومع ذلك فإن التحقيقات قد كشفت أن وين كازن كان يخطط ويستعد لهذه العملية من أسابيع. ففي منتصف شهر فبراير من العام 21 اتصل الرجل بشركة تأجير السيارات وقام بحجز السيارة التي استغلها في يوم جريمته. كذلك أظهرت عمليات البحث في حاسوبه أنه قد اشترى لفافة لبلاستيك ذاتي للتصاق من النوع الذي يستعمل لتغطية الأرضيات، وأنه قد اشترى إضافة لذلك مفتاح لكلبس حديدي. ثم في 2 مارس، أي قبل يوم من اليوم الذي اختفت فيه سارا، وفي حوالي 7 مساء، ذهب الرجل لدوامه المسائي في سفارة الولايات المتحدة بلندن، والذي خرج منه في 7 صباحا ليعود إلى بيته في دوفر. ثم في صباح اليوم التالي ذهب الرجل إلى مكان استئجار السيارات واستلم السيارة التي كان قد استأجرها مسبقا ليتحرك بها إلى وسط مدينة لندن، حيث التقى بسارا في شارع كافنديش. يعتقد أنه وبعد أن ركبت سارا معه في سيارته بأمره ظانة أنه شرطي، فإنه قد انطلق بها عائدا إلى منطقته التي يسكن فيها، وهناك قام بنقلها من سيارة الأجرة إلى سيارته الخاصة ليذهب بها بعدها إلى منطقة مهجورة حيث اعتدى جنسيا عليها، ومن ثم خنقها بحزامه حتى قتلها. كان ذلك في حوالي 11:30 مساء، أي بعد حوالي 2 ساعات من آخر مرة شوهدت فيها. بعدها قام الرجل برمي جثتها وتركها على قطعة من الأرض يملكها، وذلك بالقرب من المنطقة المعزولة المعروفة بغابات هود. عاد وين بعدها إلى بيته وقضى ما تبقى من الليل مع أسرته، ليخرج بعد شروق الشمس إلى مكان قهوة مجاور حيث اشترى لنفسه كوبا دافئا. أعاد الرجل بعدها السيارة المستأجرة إلى ملاكها، وقام في طريقه بالتخلص من جوال سارا بأن ألقى به في إحدى الحفر. ثم وبعد يومين من مقتل سارا شوهد وين في محطة للوقود حيث اشترى جريكان بنزين ليتحرك بعدها إلى مكان مزرعته ويقوم بحرق جثمان سارا. وفي صباح اليوم التالي اتصل وين كازنز بأحد الأطباء البيطريين ليطلب علاجا لقطته المصابة بقلق الانفصال. Yeah, I was wondering if I could book my dog in for the vet so I can have a discussion about her issues, please. We think she's suffering from like separation anxiety, and we have tried absolutely everything. We've tried sort of like to give her puzzles and bits and pieces, treat puzzles and everything. We take her for walks every single day.
But we've been told reliably by our neighbours, so we know there's issues, and she just barks and howls constantly all day. But obviously, when we're there. And then when we come home, she's like so excited and worked up that she kind of wheezes and she's shaking. But where she jumps up and she's got longer claws, she like scratches the kids, she scratches us. Not all by accident, but we're just wondering. We have read online about if it gets to quite a bad degree of separation anxiety, then potential medications like try and calm her down. So. ثم في صباح اليوم الذي يليه ذهب الرجل إلى أحد المتاجر واشترى أكياسا بلاستيكية مقواه ليقوم بعدها بأخذ أسرته في رحلة عائلية، ولم يختر لهم مكانا سوى المكان الذي يحرق فيه جثة ضحيته، ويعتقد أنه فعل ذلك ليتخلص من بقاياها وليتأكد بنفسه أن مسرح الجريمة قد طمس تماما. في صباح 8 مارس اتصل وين بمكان عمله وطلب إجازة مرضية، وبقي في بيته حتى مساء اليوم التالي، اليوم الذي اقتحم فيه فريق من الشرطة منزله وقاموا باعتقاله. ومع أنه قد أنكر في البداية أي معرفة له بسارا، إلا أنه تراجع واعترف بأنه قد اختطفها ومن ثم قام بتسليمها لعصابة من أوروبا الشرقية، وكلنا نعرف أي كذبة غبية هي تلك التي كذبها. ومع أن كلامه عن العصابة التي تختطف النساء كان أقرب للخيال، إلا أن الشرطة قد تعاملت معه بمنتهى الجدية وفتحت تحقيقا منفصلا لتنظر في حقيقته، لكنهم لم يتوصلوا إلى أي شيء صحيح من مزاعمه. في 12 مارس، أي بعد 9 أيام من مقتلها، عثرت الشرطة على بقايا محترقة لجثمان بشري في منطقة الغابات في مقاطعة كنت، والتي ثبت لاحقا أنها تعود للشابة المفقودة سارا إيفر. بدأت محاكمته في منتصف شهر يونيو، وظهر أمام هيئة المحلفين للإجابة على جريمته. عرضت هيئة الاتهام كل هذه الأدلة التي سردناها، إضافة إلى ما توصلوا إليه في سيارته، والتي عثروا فيها على أثر لدماء ثبت أنها تعود لسارا، وعلى أربطة مطاطية مستعملة وصندوق من واق ذكري. في 30 سبتمبر من العام 21 أقر وين كازنز بسائر التهم التي وجهت إليه، فالأدلة ضده كانت كثيرة ودامغة. يومها حكموا عليه بالسجن مدى الحياة، السجن الذي سيدوم فيه لما تبقى من أيامه دون أي إمكانية لإطلاق مشروط أو غيره، ولأسباب مفهومة ولا يمكن لأي شخص عاقل ومعقول أن ينكرها. أثارت هذه القضية غضب النساء في بريطانيا والعالم من حولها، وطرحت عددا من الأسئلة المتعلقة بحماية المرأة من العنف الذي يمارس ضدها، كما وأنها نبهت المجتمع البريطاني إلى أحد العيوب داخل النظام الشرطي لديه، فقد اتضح بعدها أن الرجل كان قيد الاتهام في جريمتين سابقتين، وقد كانت واحدة منهن متعلقة بالتحرش بالنساء. ولعل مما ضاعف غضب الناس من الشرطة في هذه القضية لهو أن فرقا منها أصبحت تجوب المنازل المحيطة بمنزل سارا ومكان اختفائها، وأخذت تحذر النساء لا يخرجن لوحدهن خاصة في الليل، وهو ما رآه الكثيرون على أنه تحويل لمسؤولية الحماية من الشرطة إلى الضحايا. كثيرا ما ليمت المرأة على الجرائم التي تقع بحقها، أحيانا يقولون أن لبسها الذي خرجت به كان مثيرا ومغريا، وكأن ذلك يبرر للمجرمين أفعالهم حتى وإن كان صحيحا، وأحيانا يقولون أنها لم تتوخى الحذر في خروجها. لكن قضية سارا إيفر فضحت كل هذا، فهي كانت تلبس لباسا محتشما وساترا، وتمشي في الطريق الذي اعتقدت أنه الأكثر أمانا، ومع ذلك انتهت حياتها القصيرة بهذا الشكل العنيف والمأساوي، ولا عزاء لأسرتها ومعارفها الذين سيفتقدونها للأبد.